ان حتى داك اسبانيا راه واخده داك سبته ومليليه بواحد الطريقة اللي غير قانونيه، بواحد الطريقة عنفيه. وغادي نحاول كيفاش نتسلف فلوس عاوتاني، وغادي نولي نطلع لذاك الشمال ان شاء الله. بصفتي انا راه تازي. عندنا شي باب يا مرحبا، سولو كنمشي بوحدي، انا ما كنمشي مع équipe، ما عندي فريق ما والو، انا بوحدي شخصيا، بوحدي كنعيش بوحدي، كنمشي بوحدي، كنختار طريقي ديالي بوحدي اللي ما كيسوقنيش فيها البشر. ولكن فعلا راني كندير واحد الحاجة اللي غير قانونيه. ولكن باش نزيدو نعرفوا اكثر واكثر، ان حتى داك اسبانيا راه واخده داك سبته ومليليه بواحد الطريقة اللي غير قانونيه، بواحد الطريقة عنفيه، وحتى حنا بغينا ندخلوها لها تما بواحد الطريقة سريه، ما هياش عنفيه، بغينا ندخلوها بطريقة سريه. كنتلاقاو مع شي وجوه الصرع كيبقاو يقمعوا فينا، وحاشا للرجال اللي احترمونا وكلونا وشربونا وكساونا وعطاونا حويجاتهم من البرد. وتحية لكم الدراري، المهم مخازنيه وعساكريه، كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم اللي كتعاملوا معايا انا، وشكرا.